طم طمطومة، خدوا مني المعلومة، اللي بدها تصير بصحة هي بأكلة ملزومة. طم طم طمطومة، خدوا مني المعلومة، اللي بدها تصير بصحة هي بأكلة ملزومة. برقص برقص بالقلاية، برقص برقص بالقلاية. طماطم فتح يا زارعين الود، طماطم فتح قولوا ما شاء الله. طماطم فتح يا زارعين الود، طماطم فتح قولوا ما شاء الله. شوفوني بالصلصة اللي بالتلاجة حصة، شوفوني بالبيتزا أنا والخضرة بنحكي قصة. شوفوني بالصلصة اللي بالتلاجة حصة، شوفوني بالبيتزا أنا والخضرة بنحكي قصة. برقص برقص بالقلاية، برقص برقص بالقلاية. طماطم فتح يا زارعين الود، طماطم فتح قولوا ما شاء الله. طماطم فتح يا زارعين الود، طماطم فتح قولوا ما شاء الله. عندي قيمة غذائية بالسلطة بفتح الشهية، والكل بيعرف اسمي أنا بندورة أنا حيوية. عندي قيمة غذائية بالسلطة بفتح الشهية، والكل بيعرف اسمي أنا بندورة أنا حيوية. برقص برقص بالقلاية، برقص برقص بالقلاية. كيوي TV. اشتركوا معنا في كيوي TV، اضغط subscribe ثم اضغط على زر الجرس ليصلك كل جديد.